يا هلا، ترند جديد حبيت اجربه وياكم. باعوا، بطيخه جامدة من الصبح، انا خالتها بالفريز، بس شنو؟ انا اخليها بالفريز، ارجع ورا ربع ساعة القيها ابوي منزلها، انا اصعدها ابوي ينزلها، انا اصعدها ابوي ينزلها. روح روح طفي قلوبات احسن، عوف البطيخه. هي الفكرة انه هي مو جامدة ونحط حليب ونظل هيك نسوي، هي تصفى. هاي السالفة راد لها حيل. يبدو انها ضبطت. اويلي، البرودة صعدت الدماغي، والله طيبة، حبيت. wow، احب شي ترندات ناجحة. تفضلوا. يعني شوية خلي اخبط لعبتي، لعبتي، ما اقدر اعوف الشي على حطته، لازم شي اسوي خزعبلات. ترى والله رهيبة.